وبنقول روحي يا بيي علينا يا بيي. انا بقدر اشتريهم من المحل، موجودين وزكين ورخاص، بس يا عم لما تعملها في البيت فريش وسخنه زي هيك وطريه تفرق معك كثير، بتفرق. ركزوا معي عشان في كثير ناس بفكروها صعبة، ولكن هي سهلة جدا وهكذا حفرجيكم. وركزوا منيح كمان مرة عشان هذه العجينة بتنفع في كثير شغلات. راح اكتب لكم المقادير بالجرامات، ولكن الطريقة السهلة هنا بدي 3 معالق كبار سكر بيطلعوا 70 جرام، وبنزل عليهم بيضتين وبحرك. من الشغلات المميزة في هذه الوصفة انه بدنا نضل نحرك لغاية ما تعطينا قوام متماسك ولونه على بياض. هذا القوام اللي بدي اياه. بدي حليب 200 ملي وبسخنه يعني تقريبا دقيقة على الميكرويف، لأنه بدي حرارته 35 40. وبنزل الحليب فوق البيض وبخلطه. هقيت بدي 500 جرام طحين، بيطلعوا 3 كاسات معيارية ال 500 جرام. رشة ملح زي نص ملعقة صغيرة، وبدي ملعقة صغيرة مليانة خميرة أو 6 جرام، هدول 7 جرام ناخذ منهم شوية. بحركهم تحريكة سريعة وبنزل الطحين فوقهم وبنقلب. وهالسعيات بنشلح السعيات وبنحطها على جنب. انزلي يا وحشة انزلي. يعني أنا عندي عجانة، بس اليوم جاي على بالي أشتغل أنا وياكم مع بعض، لأنه مش كل الناس عندهم عجانة. واعجن يا ولد. هذه العجينة بتنفع للسينابون، بتنفع للدوناتس، احكوا لي انتو لإيش بتنفع. 5 دقايق بتصير ناعمة زي هيك. شايفين كيف النعومة؟ هلقيت بدي عليها 45 جرام زبدة أو سنتي وشوية. هذول بيطلعوا 45 جرام زبدة. بفردها زي هيك وبعدين بكمل عجن. هيك بتكون تبعت الحلويات اللي في المطاعم 100%. هيك إذا عملتوها بتكونوا انتو. لحسة زبدة بكورها زي هيك بأي شكل مش مهم. وهالقد مش هحكي لكم ساعة ولا ساعتين ولا مش عارف قديش، لأنه كل بيت بيختلف حرارته عن الثاني. بس أول ما تشوفوا حجمها اتضاعف بنبدأ شغل فيها حبايبنا اللزم. وإذا بدكم أفضل نتيجة لتخمير العجين في البوكجة، بتحافظ على الحرارة وبتخمر في وقت كويس. وقبل ما تخمر العجينة بدنا نحضر الحشوة الكريمية الطرية اللذيذة الحلوة. بدي أفصل صفار البيض عن بياض البيض. بدي اخذ بس الصفار والبياض بنعمل فيه وصفة ثانية. قلت انا بدي 3 المفروض، بس عشان بدي اعمل نوعين من الحشوة بدي اخذ 6 صفرات. 6 صفرات وقنصلية. بايخة بايخة. ملعقتين كبار مليانين سكر، ملعقة كبيرة او صغيرة فانيلا حسب ايش عندكم، وبنحرك. كل ما خفقته اكثر واسرع كل ما اعطاني لون كل ما اعطاني لون على بياض هيك. هذا القوام اللي بدي اياه. وهلقيت بدي اجيب نص لتر حليب، طنجرة تكون تيفال او سيراميك، لغاية ما يوصل 50 مئوية 60 اذا عندي ميزان حرارة، او بس اشوف شوية بخار بدا يطلع. بدنا ملعقة طحين كبيرة، بس ايش مش مليانة على الاخر جبل، يعني يا دوب. شايفين كيف؟ ايش هاللزازة والطراوة يا حبيبي. هذا القوام اللي بدي اياه. شايفين بدا يطلع شوية بخار بسيط منه، هذا الحرارة المطلوبة. بنزل الحليب فوق الخليط وانا بحرك بشويش. ما بدنا الحليب يكون اسخن من هيك عشان البيض ما ينطبخ ويتكتل معايا. اجيت بنشفه تحريكة سريعة. برجعه على الطنجرة وبرجعه على النار، على البطيء وعلى الهادي، وغني لي يا هنادي. اول ما يبدا يتكثف بحرك بسرعه زي هيك لغايه ما يغلي. غلى خلص بطفي النار. اي حبيبات شوكولاته زي هيك باجي هنا وبنزل نص الكميه تقريبا وبقلب، وهو المطلوب. ودي على الثلاجه تبرد. والفانيلا نفس الاشي في صحن وعلى الثلاجه تبرد. وحان وقت الجلي. وهلقيت نرجع للعجينة وبنطلعها من البوكجة. لازم تكون ضعف حجمها. يا سلام، وهو المطلوب هيك ضعف الحجم. وبدنا نطلعها. طريقة المصانع أو المطاعم بقصوها بهادي، بس أنا بدي أعمل طريقة اليوم تخليها أكبر ومنفوشة أكتر. بدنا ناخد قطع ونعملها زي طبة العجين زي هيك. ممكن نعمل الشكل هذا عشان تصير دائرية 100%. حلوين صح ولا لا؟ هقت في صينية مدهونة شوية زيت، بقعدهم زي هيك عشان ينفخوا براحتهم. بلاستيك فوقهم وبنرجع لهم. نعمل قهوة ونحضر الأخبار. وهلقيت بولع الزيت وبحضر شوية سكر وشوية قرفة
هيك ممتاز. بشيلها بشويش هيك خفيفة ومنفوخة، يا سلام فيها فقاعات، وبنزلها زي هيك. هلقيتها بدي اخليها دقيقتين على كل وجه، وبعدين قلبتهم على الوجه الثاني كمان دقيقتين، وهيك بصيروا جاهزين. يا سلام، هيك صارت جاهزة. خلص اعمل الثلاثة بكفوني اليوم، بندوق فيهم. هدول بدي ارجعهم على الثلاجة بكرة بيطلعوا اطيب بكتير كمان. بكرة بنظبطهم لانه هيش ما سكرناش عليها منيح اليوم، بكرة بنسكر عليها منيح، بعجنها مرة ثانية. ريحتها رائعة جدا جدا جدا. اي اشي زي هيك زي هاي، وبنخزقها وبنوسع من جوا زي هيك. ابيي ابيي بسم الله. ابيي يا الله. ندوق الشوكولاتة وبنقول روحي يا بيي علينا يا بيي. بيي الشوكولاتة راكبة منيح. كترنا شوي يا جماعة الخير، مش لهالدرجة. طب بتصدقوا أنا بحب العجينة اللي برا أكتر من الحشوة. خفيفة طرية ومليانة هوا. لفة سريعة زي هيك. آخر تنتين. شوفوا لي هالمنظر ما أحلاه، شوفوا لي هالمنظر ما أحلاه. بدناش نحشيها كثير. الله معك. باي عظمة. إشي عظيم. هذا بدي أخذهم معي البيت. حبايبنا اللزم.